من فترة نزلت هاي الخلطة، هاي فيها أسرار وفوائد عظيمة. سألتكم شو هي هاي الخلطة، بتعرفوا شو هي هاي الخلطة؟ شايفين هذا معجون الحبة السوداء بيكون مطحون، بعدين بنجيب معها عسل، بناخذ تقريبا نفس الكمية بخلط، يعني النسبة بتكون 1 ل1، وإيش بنخلطهم بشكل جيد لغاية ما يتجانسوا. شو فوائد هذا الخليط وليش بعمله؟ هلا أنا بعمله بشكل أسبوعي زي هيك، بكون موجود دائما عندنا. طبعا فوائده كثيرة كثيرة كثيرة، وهذا الحكي من دراسات كمان. فواحد، هو بيساعد في اضطرابات جهاز المعدة. 2، مضاد بكتيريا وفيروسات. 3، بيساعد في التئام الجروح. رقم 4، له تأثير إيجابي على مؤشرات القلب والجهاز العصبي. زي ما شايفين بصير عجينة زي هيك بهذا الشكل. وحتى إذا بتتساءل على موضوع خسارة الوزن ممكن يكون في لها تأثير، لأنه وجدوا إنها بتأثر بشكل جيد على مستويات سكر الدم على فكرة مع الاستعمال الطويل لفترات طويلة، فممكن يكون لها تأثير غير مباشر أيضا حتى في نزول الوزن. وإذا بدكم نساعدكم في super human لتوصل لأحلى جسم في العالم وأحسن صحة، ابعث كلمة سوبر أو شوف ال link الموجود عندنا في ال bio. ولو بدك تعرف كل أسرار الصحة تابع حسابنا. مع السلامة عليكم.